ظل واقف. نتلو قرار الحكم. ظل واقف. واقف. نتلو قرار الحكم. استمع إلى قرار المحكمة. واقف. اسمع القرارات. إي واقف. كن واقف. قاعد. وقف. وقفوا. قاعد. لا تطويل. يلا جوزوا منا. جوزوا منا. لا تطويل. حكي وياه. قررت المحكمة الحكم على المدان صدام حسين المجيد بالإعدام شنقا حتى الموت لارتكاب قتل عمد كجريمة ضد الإنسانية وفق المادة 12 أولا أليف بدلالة المادة 12 أولا ثانيا ثالثا رابعا من قانون المحكمة الجنائية العراقية.